هو ابو السيارة متاذي، هو متاذي، انت شو عليك بيه؟ ها علاوي، شو صافن؟ ايش تفكر؟ شنو تفكيرك هالمرة؟ شنو شي جديد؟ هو ماكو جديد، يعني كل شيء جديد، بس احنا سوينا لابو السيارة صيانة كاملة، جهاز البخار صار مجاني، برمجة اعطال صارت مجاني، تصفير الاعطال بالجهاز مجاني، نيتروجين مجاني، بس هو ابو السيارة نفسه، هو نفسه شخصا، شو مسوي له احنا؟ لازم نسوي له شيء. تعال، راح تجي للمحل وتقعد شغل الايباد مالك اهم شيء حتى تنتعش، انت جاي من الازدحام، لازم تنزع بس الحذاء مالك، تقعد وين؟ بالكرسي هذا، جاك كرسي مال مساج، تفعل وضع الطيران، تنطلق. تريد تنام، تقلب، راح يشتغلك مساج من فوق لجوا، لا واقف بازدحام ولا كانه واقف بازدحام. عدل بالمطار بفلوس، بالمولات بفلوس، يمي ببلاش، مساج مالك. ادللك دلال ابو السيارة. تأمروني امر، تحياتي ومحبتي لكم، اخوكم.